Peut être provocateur. Est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées on essaye des choses parce qu'on sait elles sont hautement exposées et elles se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez? Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Si je peux être ألا يجب علينا أن نقوم بتجربة تلك الدراسة في إفريقيا حيث لا توجد كمامات ولا علاجات ولا إنعاش؟ ده الحوار اللي كان بين طبيبين فرنسيين، أحدهما يتولى منصبا في إحدى المعاهد الطبية المعروفة هناك على قناة LCI الفرنسية. الحوار اتسم بعنصرية بغيضة مما أثار ردود فعل سلبية عنيفة داخل وخارج فرنسا. النجم ليفواري الشهير دروجبا غرد قائلا: أدين بوضوح تلك الكلمات المهينة والكاذبة، والأهم من كل ذلك أنها عنصرية بعمق. أفريقيا ليست معمل اختبار. عضو البرلمان الفرنسي أوليفر فاور بدا غاضبا بشدة وقال: ليس استفزازا، هي بكل بساطة عنصرية. أفريقيا ليست مختبرا لأوروبا والأفارقة ليسوا فئرانا. وزيرة التعليم الفرنسية السابقة رفضت أيضا بكل حسم تلك التصريحات العنصرية. المتحدث باسم الرئيس السنغالي انتقد بشدة اعتبار إفريقيا حقل تجارب، موضحا بغضب أن تلك التصريحات نتاج تاريخ استعماري مدمر وحماقة تنعكس في الثقافة. نادي المحامين في المغرب قرر تقديم دعوى قضائية لدى القضاء الفرنسي ضد جون بول ميرا رئيس وحدة العناية المركزة في مستشفى كوشن بباريس بسبب التشهير والعنصرية. عدة هاشتاجات غاضبة انتشرت في سماء الفضاء الإلكتروني: أفريقيا ليست مختبرا، والأفارقة ليسوا فئران تجارب. المعهد الوطني للصحة والبحث الطبي الفرنسي حاول في البداية أنه يبرر التجارب السريرية لمعرفة مدى فعالية لقاح BCG ضد فيروس كورونا بأنه سيتم إجراءها في دول أوروبية، وأن هناك تفكير أن تمتد التجارب لإفريقيا بالتوازي مع أوروبا. المبررات اللي قدمها المعهد لم تكن مقنعة لتصمد أمام الغضب الإنساني الجارف، مما أجبر الباحث كاميلوشت أن يخرج ويعتذر صراحة عن أن تفهم تعليقاته بشكل عنصري ضد أفريقيا. أنا أعتذر، هدفي أن تستفيد القارة والبشرية كلها من ثمار الأبحاث العلمية الجارية للتوصل إلى علاج للوباء المنتشر. على الضفة الأخرى من الكرة الأرضية كانت الفنانة والممثلة السعودية مرام عبد العزيز تغرد بأن الأمر إذا كان بيدها ستستعمل السجناء، وبالأخص السجناء الذين تم القبض عليهم في قضايا تمس أمن الدولة، قصدها زي المشايخ وسجناء الرأي والناشطين والناشطات، تستخدمهم لو الأمر بإيديها، تستخدمهم كحقل تجارب للأدوية الجديدة بدلا من القردة والفئران، توفيرا لأكل والشرب وتأهيلا لهؤلاء السجناء حتى لو لم تكن النتائج مضمونة. ده على أساس أن السعودية أنتجت عقار ومزنوقة في حد تجربوا عليه، لا صناعة ولا علم ولا تجارب ولا معامل ولا أخلاق. السيسي برضو على فكرة وافق على إجراء تجارب سريرية في مصر على اللقاحات المقترحة، ده من أقل من أسبوع. على فكرة أنتم في السعودية يا مرام على البشرية زيك زينا بالظبط. الاختراع الوحيد اللي نجحتم فيه هو إخفاء وتدويب جثة خاشقجي، دي الحاجة الوحيدة اللي الدنيا فاكراها لكم. على البشرية أفواه وأجساد مستهلكة كحال الأمة من المحيط للخليج، وتطلع تقول لك بخصة ووضاعة نعمل التجارب على المعتقلين السياسيين. العالم بيطلع المساجين خوفا عليهم من تفشي الوباء، وتلك الحثالة البشرية تقول لك نعمل تجارب عليهم. تخيلي كده، ربنا ما يكتبوا على حد ولا عليك، ربنا ما يكتبوا على حد ولا عليك. تخيلي يقوموا يقبضوا عليكي بسبب تغريدة أو تعريضة خاطئة لطال عمره، ويقوموا يكتفوكي عشان يعملوا عليكي تجارب سريرية. يعجز اللسان أن يفهمها أن هؤلاء بشر وليسوا بحيوانات تجارب، وأنهم حتى لو مذنبين فالعقوبة في الإسلام هدفها التهذيب وليس التعذيب، فما بالك إنهم أبرياء زج بهم في السجون الحاكم السفاح والذي قد لا يتذكر البعض اسمه، لكنهم يتذكرون تماما
إنه أبو منشار. ما قبل الوباء ليس كما بعده، وسنتعلم جميعا أن هذه الأمة الجهولة رفعت لأزمان من لا يستحق على حساب من يتفانى لوجه الله ثم لمصلحة قومه. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. الله غالب. فيروس. في الوقت الحالي تعمل عدد من الدول على إيجاد لقاح، منها ألمانيا، الولايات المتحدة، فرنسا، وتعج القنوات التلفزيونية باللقاءات حول آخر ما وصلت إليه المختبرات في تطوير اللقاح. ومنذ أيام استضافت إحدى القنوات التلفزيونية الفرنسية جان بول ميغا، وهو رئيس وحدة العناية المركزة في مستشفى كوشا في باريس، وكاميل كوشا مدير الأبحاث بمعهد ستيرم، للحديث عن هذا الأمر. الحوار كان حول لقاح الBCG للحماية من مرض السل أو الدرن، وهو ما تقوم به الدول الأوروبية، وأستراليا تختبر فعاليته مع مرض كوفيد-19. ليقترح جان بول ميرا رئيس وحدة العناية المركزة في مستشفى كوشان بإجراء تلك الاختبارات في مكان آخر. يقول: من الممكن أن يكون الأمر استفزازي، إلا يجب علينا إجراء هذه الدراسة في إفريقيا، حيث لا توجد كمامات ولا علاج ولا عناية مركزة مثل ما تم إجراء بعض تجارب الأيدز على العاهرات، لأننا نعلم أنهن معرضات للإصابة ولا يحمين أنفسهن. كاميل لوشيت مدير الأبحاث في المعهد الصحي الوطني وافقه الاقتراح قائلا: أنت محق، وبالمناسبة نحن نفكر بإجراء دراسة في إفريقيا باستخدام نفس النهج. فور انتشار المقطع على مواقع التواصل الاجتماعي انهالت الانتقادات على الطبيبين واصفة إياهما بالعنصريين. لاعب منتخب ساحل العاج السابق ديديه دروغبا غرد قائلا: من غير المعقول أننا لا زلنا نحذر من هذا. إفريقيا ليست معمل اختبار. أدين بوضوح تلك الكلمات المهينة والكاذبة. الأهم من كل ذلك إنها في غاية العنصرية. ساعدونا على إنقاذ إفريقيا من كوفيد-19 وتسوية المنحنى. جمال حماد ماذا يقول في هذه التدوينة؟ فرنسا عمرها ما كان إلها عز إلا بالأفارقة، حتى كأس العالم الأفارقة اللي جابوا لفرنسا، وتقول في كل مكان تعود العنصرية لتتصدر الأحداث. محمود بجبوجي يقول بجبوجي في هذه التدوينة: امرأة سعودية تقترح اختبار لقاح كوفيد-19 على السجناء، وأخرى كويتية تطالب برمي الوافدين بالصحراء، بينما عالمان فرنسيان يقترحان اختبار اللقاح في إفريقيا. تبا للإنسانية التي تحملونها. الاستهجان لم يأتي فقط من المغردين والنشطاء، بل أدان رئيس منظمة الصحة العالمية تيدروس أدهانوم هذه التصريحات أيضا خلال مؤتمر صحفي. هذا ما قاله: تلك التصريحات العنصرية في الواقع لن تساعد، بل تتعارض مع معنى التضامن. أفريقيا لن تكون ساحة اختبار لأي لقاح، سواء كان ذلك في أوروبا أو إفريقيا أو في أي مكان. سنستخدم البروتوكول المعتاد، وإذا كانت هناك حاجة للاختبار في مكان آخر سيتم المساواة بين البشر. بقايا العقلية الاستعمارية يجب أن تتوقف، ولن تسمح منظمة الصحة العالمية بحدوث ذلك. دكتور ميغا اعتذر عن تصريحاته في بيان يقول فيه: أريد أن أقدم اعتذاري لأولئك الذين أصيبوا بالصدمة وشعروا بالإهانة من الملاحظات التي عبرت عنها بفظاظة هذا الأسبوع. هذه الملاحظات لا تعكس على الإطلاق من أكون وما أفعله كل يوم على مدار 30 عاما تقريبا حتى الآن. أما معهد إنسيرم فقد دافع عن تصريحات مدير أبحاثه كاميل لوشيت عبر تويتر تحت هاشتاج أخبار مزيفة.
يقول المعهد تم إساءة تفسير مقطع فيديو تم اقتطاعه من مقابلة لأحد الباحثين حول الاستخدام المحتمل للقاح BCG ضد مرض كوفيد-19 على وسائل التواصل الاجتماعي. إفريقيا يجب عدم نسيانها أو استثنائها من تلك الأبحاث لأن هذه الجائحة عالمية، وعلى الرغم من عدم انتشار المرض في إفريقيا مثل باقي المناطق، إلا أن تقريرا للمدرسة البريطانية للوقاية والطب الاستوائي حذر من تحول إفريقيا إلى بؤرة انتشار جديدة لفيروس كورونا على غرار الولايات المتحدة والصين، وأشار التقرير إلى احتمال إصابة 450 ألف شخص بهذا الفيروس في مطلع